هذا احسن cordon bleu غادي تاكلوه في حياتكم، واحسن دجاج معمر مفرمج غتاكلوه في حياتكم، تيقوني. تناخذ واحد الصدر ديال الدجاج، تنحلوه وتنبداو نابلاتيو فيه حتى كيولي معنا بهذا القوام هذا. من بعد كنزيدو ليه الملحة والابزار، تنجمعوه وتنديروه في الثلاجة. دابا تناخذ 300 غرام ديال الدجاج، تنزيدو عليها 155 غرام ديال la crème، واحد البيضة، الملحة، الابزار، وغادي نميكسيو كلشي حتى يولي عندنا هذا القوام اللي كتشوفوا. تناخذ واحد البصله تنقطعوها تنشلضوها، بعد تناخذ الشامبينيون حتى هو تنقطعوه طريفات صغار، وتنشدو واحد المقله تنلوحو فيها شوية ديال الزبدة، تنلوحو فيها البصله ديالنا والشامبينيون حتى تيتحمروا مزيان. من بعد تنشدوهم تنخلطوهم على هذيك la mousse، تنخلطوهم مزيان وتنديرهم في الدجاج باش هما اللي كيستيكيو لينا الدجاج. تنزيدو jambon de Dun، ال fromage احمر اولا ال fromage suisse اللي عندكم، تنجمعوه وتنديروه في الثلاجة يرتاح على الاقل واحد جوج سوايع. تنصايبوا la sauce فيها غير البصله، ال champignons، la crème والزبده، تنخليوها تعقاد. من بعد تنعاودو نجبدوه تنديروه في الطحين وفي البيض وفي ال chapelure. من موراها تنوجدو واحد الزيت تتسخن، تتكون في واحد الدرجة ديال 170 درجه. من بعد تنحطوه تيتقلى حتى تيولي مقرمل، تنحيدوه وتنخشيوه في الفران على درجه الحرارة 180 درجه مده 10 ديال الدقائق، او الا عندكم الترمومتر واحسن حاجة تتبروغراميه في 77 درجه. منين تتوصل 77 درجه تنجبدوه تنحيدوه تنقطعوه، وتيكون عندنا في هذا القوام الرائع كيف ما كتشوفوا. دابا ندوزو لل dressage، تنحطوه تنديرو la sauce ديالنا، شوية ديال الربيع والزيت بلديه. والراحة احسن cordon bleu. بسم الله. شوية ديال la sauce. بسم الله. ضروري خصكم تجربوه، تقولوا لي في ال commentaire ان شاء الله.